لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك إن الحمد والنعمة لك شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك يا الحمد يا نعمة يا أحد يا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك يا ناحض يا نعمة يا حليم يا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك. لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك